الجو لو سمحت. يا جدعان وسع من بعضنا شويه يا جدعان، مفيش كده اصلا. خلينا بقى ناخد اللي ورايا. ماشي يا عم، ده مش موجود ازاي؟ ورا شويه، يلا شويه، يلا ورا شويه، يلا ورا شويه يا جدعان. يا جدعان ما ينفعش ورا شويه، طيب هتصوروا ازاي؟ محدش بيصور حاجه، محدش بيبص حاجه. نرجع ورا، طيب يا اساتذه نرجع ورا يا جدعان، نرجع ورا شويه. نقيب المهن الموسيقيه العربيه ده حاجه كبيره جدا، حاجه جدا. نرجع ورا، نرجع ورا بقى يا جدعان، بقى نرجع نصوص شويه بس عشان نعمل كده يا شباب، كده يا شباب، كده يا شباب. هو بيتخانق مع الاسم يا عم، بيتخانق مع الكل يا عم والله. بص انتوا بتطلعوا قدامنا، طب نروح منكم فين يا جدعان؟ عادي عادي، ايوه امني امني يا ولي الامن، بس انا عايز ده محدش يخش. نرجع ورا شويه، ده مش نرجع ورا شويه، ده مش وين اقرا شويه، ده مش بيدخل كده، ماشي. ما هو عشان انتوا بتسوق، طب ما والله العظيم.